اليوم كلامي في بنت العرب المعلاوية، شفتها صدفة أصبحت ذكرى ما منسية، جمال فيها فات تاجور الهندية، ده السبب الأساسي اللي خلاني أطرية. أجمل صدفة وقصة واقعية في الغزالة شفتها في العصرية، 3 ليالي جالس بفكر فيها، لا نوم لا أكل ذاته ما في شهية. البيت زي السيسبان المروية، ضامرة ضمار واقفة دغرية، النظرات جذابة كالعصا السحرية، والبسمة زي البرق الشلع فجرية. شفتك راحة في الحياة الواقعية، مشيتك هيبة وقفتك فنجرية، أقول لك كلمة يا بنت العرب البدوية، انت الماس والذهب والفضية. سنونك بيض زي اللؤلؤ المرجانية، العيون نعسانة والخدود ندية، يا ريت لو كان بلدنا حرية، اليوم قبل بكرة بنكون سوية. خلقك ربنا وأجمل صفات مدية، اللون ذهبي والعيون عسلية، ذوق وثقافة والتربية بدوية، ومرحب بك فوق الكرة الأرضية. أهلك فراس حاربوا في المهدية ونصروا الحق وقت الحارة سوية، 3 حاجات ما بيقبلوا فيها، العرض والعرض وللإسلام حمية. حرسك مسلح حامل البندقية، ما بجامل لا بعرف الحنية، بوصيك غايته ما تفكر فيها عشان ما تروح ساكت ضحية. بقول مع السلامة للعامية ولا الصيدة الملتنا عاطفية، يا بنت اندليك وصية، أتحصني إن الحسود عزية، أتحصني إن الحسود عزية. مع خالص تحياتي وتقديري لمدين حماد. كل الجديد والحصري على قناة ود المعالية الفنجري.